اجي نبارطاجي معكم المنتجات اللي وصلوني من تيمو مجانا. خلينا نشوف واش نوصل. الهدية الاولى والهديه الثانية والهديه الثالثة والرابعه. من بين الاجهزة اللي وصلوني كهدية من تيمو هو هذا ال gimbal، واللي كيعطي لمسه احترافية لصناع المحتوى، واللي كتجي معاه اداه الذكاء الاصطناعي اللي كاينه غير في les gimbals اللي غاليين، اللي كيمكن ال gimbal من تتبع الوجه ديالك فين ما مشيتي، فبالتالي ما غتبقاش تحتاج شي واحد يعاونك في التصوير لان ال gimbal غادي يقوم بالواجب، ومدمج معاه حتى الفلاش اللي نسيت ما شعلتوش. اما هذا ال wireless microphone فصدمني بالجودة ديالو، كيجي معاه جهاز ارسال وجوج ديال les microphones اللي غيحسنوا جوده محتواك. اما هذا ال adapteur Type-C فيه 8 في 1، يعني ممكن تشبكو مع الهاتف ديالك او مع الحاسوب وغيزيدك بزاف ديال المنافذ. باش تستافد من هدايا تيمو، كل ما عليك الا تمشي لخانه البحث في تطبيق تيمو وتكتب هذا الكود هذا وغيحولك لصفحة الهدايا. غادي يحدد لك تيمو المبلغ اللي غادي تشري به، وبصحتك هدايا مجانية من تيمو.